يلا مرة. يلا ابو محمد قاعد يلقط سمك. ابو محمد خير من الله هذا السمك. نعمة من الله. هاي ذبه واحده. يلا هذا مراد الصياد. يلا اخوي. عوف عوف. ما انفتحت؟ ما يخالف عوف فيها سمك. الكبار الكبار هاي تقدر تشيلها مراد. لا تقولي تعال قاعد اصور ما ارفع وياك. روح عصب انت وابو محمد. يلا تنشال لا تنشال. قول انت. يا الله. جيب هنا. خذها فوقها. هناك على التراف يلا. يا الله. هذا الخير هذا بحر النجف. ارفع شوية. يلا. هذا الخير شوفه. يلا جوياك. يلا يلا قطعة تصوير.